يخلص يا عظيم. كنت ولازلت ستكون، علمت أجيال لسه هتعلم فيها، والحتة الحلوة الكبيرة اللي فيا اللي انت بنيتها لو ليا عمر وفي العمر باقي بوعدك. مش انت هتكون معايا في كل شوط وكل مشهد وهتقولي وحش حلو كملي وقفي ولا هتسيبني؟ انت عارف ما قدرتش اشوفك ليه؟ انت عارف انا خدتني لما ظهري اتكسر، رحنا مطار امريكا، رحنا المطار في امريكا، واتطبقت قدامك زي المايونيز، وصلنا امريكا ونزلنا على باريس وانت مطبقني شويه كده لحم في ايدك، قلت لك قبل اوضه العمليات وديني المولاروش، ورحنا المولاروش بعربيه الاسعاف، وبصيت على استعراض البلس قلت لك لو قمت هعمله وعملناه. يا أبو